بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج بہت ہی پیارا اور آسان سا وظیفہ ہے جو غربت سے لوگ تنگ ہیں اور وہ تنگ آ چکے ہیں غربت سے، تو اس دعا کو ابھی سن لیں، انشاءاللہ تعالی دولت کا طوفان آئے گا اور آپ کی مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ تو جو بھی لوگ غربت سے تنگ ہیں وہ ان دعاؤں کو ایک مرتبہ روزانہ ضرور پڑھا کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کے فضل و کرم سے ان کی تمام مشکلات غربت کی ختم ہو جائیں گی۔ تو ان دعاؤں کو ایک مرتبہ میرے ساتھ ضرور پڑھ لیں۔ يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل، أستغفر الله ربي وأتوب إليه، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا ملك يا قدوس يا سلام، لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم، سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر، رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماتي. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب، يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، لا إله إلا الله الحليم الكريم، الحمد لله رب العالمين، أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفراتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرتا، ولا هما إلا فرجتا، ولا حاجة هي علاقة رضا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، يا حنان يا منان يا حل المشكلات، ربي يسر ولا تؤسر وتمم بالخير، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، أستغفر الله وأسأله التوبة، أستغفر الله العظيم۔
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق الباري المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.